وبركاته. اليوم سأقوم بشرح موقع باينور.com، والذي يمكنك منه الحصول على بطاقة ماستر كارد من نوع ماستر كارد، وذلك باتباع معي الشرح التالي. أولا نتبع هكذا، ندخل من هنا، ندخل إلى موقع باينور.com، ندخل سينج اب، ننتظر قليلا. في المرحلة الأولى نضغط على Start Here، ندخل الاسم الأول ثم الاسم الثاني، تاريخ الولادة، هنا البريد الإلكتروني، هنا البلد، هنا عنوان المنزل، هنا المدينة، هنا رمز البريد، رقم الهاتف، نضغط المرحلة الثانية، نكتب كلمة السر من اختيارك، وإعادتها مرة أخرى. وفي السؤال السري نختار سؤالا ونجيب عنه. والمرحلة الثالثة والأخيرة، هنا يقول كيف يمكنك أن تقوم بتأكيد أن هذه البطاقة لك. أنا اخترت البطاقة الشخصية الوطنية، وندخل الإيدي، وهو رقم صغير يكون في البطاقة، ونختار البلد أيضا، ونضغط على فينيش. الآن يمكنك الاتجاه إلى البريد لتقوم بتفعيل رسالة ستأتينا إليه. هذه هي الرسالة، نقوم بالدخول إليها، نزيد إلى الأسفل، نضغط على My Account. هنا ندخل الإيميل، كلمة السر، نضغط لوجن، الآن سننتقل إلى العربية لكي نفهم جيدا. ستأتينا رسالة أخرى عبر البريد، نقوم بالضغط عليها. هنا سيقول لك عليك أن تقوم برفع الكارت، البطاقة الوطنية التي قمت باختيارها في المرحلة الثالثة. إذا كنت اخترت جواز سفر، عليك أن تقوم بعمل سكان لجواز السفر وإدخاله هنا. أنا عملت للبطاقة الوطنية الشخصية، عملت لها سكان للواجهة الأمامية والخلفية. هنا سأختار الآن
البطاقة الوطنية ناسيونال ايدي. في الأول سنضغط على باركوريا لاختيار الصورة. هنا الواجهة الأمامية، وفي الأسفل سندخل الواجهة الخلفية. نضغط على أبلود. الآن هذه عندما أرسلت لهم هذه الرسالة تطلب مني الجواب من عندهم 6 أيام، والجواب كان أنهم لقد وافقوا والمعلومات صحيحة. تدابق ما بين المعلومات التي كتبتها وما بين الكارت البطاقة التي أرسلتهم. هذه الرسالة أرسلت لي بعد مرور 6 أيام. هنا يقولون أن البطاقة ستصل في 20 سبتمبر 2012، ولكن ما حصل أنها وصلت لي بعد 5 أيام قبل وصول 20، أي في 15 سبتمبر 2012. سنرى الآن البطاقة وسنرى كيف يمكننا تفعيلها. تابع معي. هنا نرى الرسالة التي وصلتني. قاينر من هنا اسمي المكتوب في الشرح، عنوان، مدينة، البلد. الآن سنرى البطاقة. هنا الاسم. هنا ستكون ملصقة على هذه الورقة. هنا البطاقة أو اسمي. هنا يكون رقم البطاقة. هنا الرمز السري. هنا تاريخ انتهاء الصلاحية لهذه البطاقة في شهر 8 2015. هنا ماستر كارد. هنا كانت ملصقة بلصاق. هنا خلف البطاقة كما ترون. الآن سننتقل إلى مرحلة تفعيل هذه البطاقة. تابعوني. الآن سننتقل إلى مرحلة تفعيلها. سندخل الموقع دي، نضغط على ما كنت، ندخل الإيميل كنسر. هنا يقول لم يتم تنشيط البطاقة بعد، عليك النقر هنا لتنشيط البطاقة بطاقتك. هنا يقول أدخل رقم البطاقة المدفوعة، الرقم الذي يوجد أمام البطاقة. الكبير. الرمز السري، البين، الكود بين. وهو أيضا يوجد تحت الرقم الكبير، يوجد بخط صغير جدا باللون الأبيض ما بين اسمك وكما تشاهدون في الصورة. هنا يوجد الكود. الآن نضغط تفعيل. نشيد بطاقته نجاح. هذا لا يهم. وصلتنا رسالة الآن. Your account has been activated. الآن
مبروك عليك، لقد تم تنشيط حسابك، والكارت الآن يمكنك استعمالها في أي حاجة. أرجو أن هذا الشرح يعجبكم. إلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله.